طبعا اذا كان بدينا الجمله. ما juste شنو l'idée هي مثلا كما كان يحكي سليم، مثلا سليم عنده معناتها وحده معناتها علاش journaliste citoyen عنده لا يمثل لا جريده لا اذاعه لا تلفزه لا حتى شيء، وصل معناها عمل حاجات معناها وحده يهز كاميرا يصور كل شيء ويحط ال blog نتاعو وال chaîne YouTube نتاعو توا وفي ال page نتاع journaliste citoyen. معناها اي واحد فيه ينجم يعمل نفس الشيء، معناها ما تصح حتى شيء، هو معناها كما قال الكاميرا اللي هي وما تنجم حتى بالتليفون، ما تنجم حتى بالكتيبه، تحل blog، اي واحد عنده ثم besoin naturel يحب يعبر، يحب يقول شنو معناها، يشوف حاجه غلط يحب يعبر عليها، حتى حاجه يحب يشكر مثلا، مش لازم حتى يعمل حاجه غلط، يحب ما عادش عندنا مشكل تصير في صيادله مثلا ولا التظاهره الثقافيه، تنجم تحل blog نتاعك. في تونس مثلا في les médias ما ينجموش يجيو لنا، مثلا نجم ياخذ l'information من ال blog نتاعك directement، تولي تولي معناها تولي نتاع les médias تولي donc هذاك عن طريق ال blog نتاعك. بخص الأزمة الجهوية، أنا je suis je suis source globale à tout ce qui est أخبار و articles وتصور زاول. هذا exemple معناها، donc أي واحد عنده معناها ينجم يحل blog نتاعو يكتب مراسل يمثل الجهة نتاعو، يكونوا برشا خير معناها ينجموا يعطيو valeur أكثر للجهة نتاعو، خاصة المدن هذوما معناها الصغار اللي معناها في البعد على العاصمة ولا ساعات الصحافة ما تجيش. donc ينجم هو يحل ال blog نتاعو ويكتب على روحه شنو هو ويعطي des idées. معناها برشا عباد يسالوا مثلا علاش blog وعلاش مش فيسبوك مثلا، شو الفرق؟ فيسبوك c'est réseau fermé، معناها اللي تكتبه باش يقعد برك معناها شي معناها تبارتاجيه مع اصحابك وال réseau نتاعك، معناها مش باش يخرج الانترنت للعالم. معناها مثلا واحد اخر ما يعرفكش في فرنسا ولا في الجنوب ولا معناها كيفاش يقرا، معناها يحطها في ال blog نتاعك العالم كل يقرا، اي واحد ينجم يتحيز المعلومه هذيك، هذاك مهم برشا. فيسبوك معناها في برشا des failles تحت تكتب لمده 5 صباح 5. انا نحب نزيد حاجه على اللي تقول فيها، راهو مهم ياسر تكتب باللغه اللي تربحها. مثلا انا نكتب بالدارجه، يعني علاش نكتب بالدارجه؟ خاطر ساعات فما كلمات ما نجمش نحطهم في الدارجه بالطريقه ويا بابا لا. alors راهو style d'écriture هو اللي يحدد الساعه شخصيتك كيفاش. ثم عباد مثلا تكتب بالفرنسي، ثم عباد تكتب بال anglais جديد، ثم عباد تكتب بالعربيه الفصحى. انا نكتب بالزوز عربيه وفصحى ودارجه، انا نرتاح اكثر بالدارجه. اكتب باللغه اللي ترتاح لها. بديت نكتب بالشعر، ما بديتش انا مناضله بديت من 2006 نكتب في الشعر ونعمل في نصوص poétiques، ومن بعدين بشويه بشويه تطورت التجربه وحاجه. alors ما تحسبش روحك ما تقولش انا مش نكتب، علاش مش نكتب ولازمني نكتب على كذا. laisse-toi faire، شويه بشويه تتسقل التجربه نتاعك. voilà نرجع كيما قلت برشا برشا ولاد يكتبوا بالدارجه، معناتها تدخل تقرا blog تلقاه بالدارجه وساعات اسلوب معناها يضحك شويه هكا معناها. كيما قلت تنجم تحكي بالفرنسي، ال blog تكتب باللغات الكل، معناتها تكتب مره بال anglais مره بالفرنسي مره بالدارجه مره بالعربي، انت الفرق. تنجم حتى ما تحبش تكتب، تنجم تحكي تصور روحك بالكاميرا وتحط فيديو معناها يولي في blog vidéo blog نتاعك، توصل ال message توصل l'idée نتاعك. فما حاجه اخرى زاد اللي هو يعمل visibilité، برشا محاضره برشا عباد يصوروا مش صحافه sur les réseaux ويحبوا يكتبوا في les blogs كيف ما انا. donc عمري ما كتبت في جريده، sauf que grâce à اللي كتبت فيه في ال blog نتاعي ديما يجيوني des journaux، ديما يجيوني des magazines، ديما يجيوني des médias يحبوني نكتب لهم في الجرايد نتاعهم. donc انت تولي عندك légitimité، تولي عندك visibilité، مش خاطر تعرف CV باش يخدموك، لا à travers اللي انت تكتب فيه، à travers انت التجربه نتاعك في التاريخ، à travers الكتيبه نتاعك انت كيفاش تكتب، تولي عندك تولي une référence في الكتيبه، تولي une référence في التاريخ. هذيك حاجه مهمه ياسر. كيف ما قالت فاطمه اول ما بدينا ندور ولا بديت 2007 مش تبدا حاطط في مخك ça y est توصل في الحاجه هذيك، واحد عملها par plaisir خاطر يحب يكتب، يحب يكتب على حاجه، بعد العباد يقراو وتولي برشا عباد يتابعوك، فما reconnaissance هذيك ما تجي بعد. اما ce qu'il faut faire اول حاجه انه واحد يكون honnête avec lui-même ويكتب كيف ما يحب، مش يكتب كيف ما حد اخر. لازم l'honnêteté، كيفاش نقولوا l'honnêteté فاطمه؟ L'honnêteté avec soi-même. صريح. Juste نحب نكمل على كلمه اللي كنت نخدم في الصحافه، اقوى salaire 2700 دينار حتى ل 2010. كنت chef rubrique page sport في journal économique، ناخذ 700 دينار كل شهر نغيب، كل نهار نغيب يطلبوهولي. يعني حتى في حاله وفاه، علاش بطلت؟ خاطر واحد توفى حكوا لي 3 ايام وني pourtant بعث لي. نفس ال journal اللي قررني عنده عام ونص، تو l'offre d'emploi اللي عطوني fois 4 salaire. معناها تخيل انت حتى لو كانت تبلوكي في ال économique ولا حتى لو كانت انت جبت اي حاجه، معناها نعينك مثلا، ما نعرفش، فما déjà ingénieur informatique ولا جماعه حتى biologie، نعرف شكون معناها يكتب ال biologie لا علاقه، الناس تكتب، يمشي يعدي entretien de travail يقول وانا عندي blog، لان blog ي عندي 6 7 شهور، يمشي يعمل طلع على ال blog نتاعو، ما عادش يغزر ال CV نتاعو بس. وحاجه اخرى. خليك ال CV نتاعك. Voilà، فما برشا l'échelle internationale مثلا في ال recrutement et tout، يبدا عندك blog bien référencé انت على جوجل وكل شيء، تولي عندك معناها visibilité incroyable sur les champs معناها économiques et tout. Les gens يولاو يسيبوا فيهم، يجيبوك ويبعثوا لك des emails. C'est حاجه يمكن تولي solution d'emploi. في ال domaine الكل، معناها عباد كبروا خدم معناها في ال informatique، في ال journalisme، في كل شيء، في ال blog نتاعهم تعرفوا بال blog نتاعهم. معناها مازال كي يكمل قرايه في ال informatique يحل ال blog، يحط exemple développement personnel مثلا، عمل application صغيره، عمل حاجه صغيره يحطها في ال blog نتاعو ويتشهر. في ال marketing يعمل لك analyse مثلا الشهر هذا، يعمل analyse نتاعو كل شيء، يظهر معناها عنده analyse، يقول يدخلوا يخدموا من غير حتى l'entretien لا حتى شيء، واللي هما يجيو. اللي هما يجيو te proposent de travailler، باش انت تمشي. توا بعد الوجبه الاسئله هذه في الكي نعديو نعملوا coaching، معناها نسال الدكتور وعلى الدكتور باش نعملوا des formations 1. Donc بدل ال position، نبداو اول حاجه واحد. نعم. طب خذ على الاقل، خذ نفس الفوتو. نعم. فكري ضغط. هذه سنة الواحدة généralement سنة في ال mail communication، حل ال mail تاعك. صور. تو يسجل. في مجتمعنا ما تصور. L'archéologie ولا نعرفش archéologue نعرف حاجة في ال domaine تاعك انت تكتب بالطبيعة، مش تجيب حاجة حاضرة، باش تكتب على حاجة، باش تكتب في ال blog، باش تكتب حاجات ترتاح لها، تعبر على شخصيتك. شبيه ما كملش ال blog نتاعو؟ كمل الفيلم حارة. لا نزلت.